اللهم سرهني عن الهموم والغموم ووهشة الصدر ووسوسة الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا ملك تعاليت يا مالك أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا متكبر تعاليت يا متجبر أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا خالق تعاليت يا بارئ أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا مسبح تعاليت يا مقدر أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا هادي تعاليت يا باقي أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا بهار تعاليت يا تواب أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا فتاح تعاليت يا مرتاح أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا سيدي تعاليت يا مولاي أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا قريب تعاليت يا رقيب أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا مبدع تعاليت يا معيد أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا حميد تعاليت يا مجيد أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا قدير تعاليت يا عظيم أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا غفور تعاليت يا شكور أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا شاهد تعاليت يا شهيد أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا الله تعاليت يا منان أجرنا من النار يا مجيب.
سبحانك يا بارث تعاليت يا بارث أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا محيي تعاليت يا مميت أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا شفيع تعاليت يا رفيق أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا أنيس تعاليت يا مونس أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا جليل تعاليت يا جميل أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا خبير تعاليت يا بصير أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا خفي تعاليت يا مليك أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا مأبود تعاليت يا موجود أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا مذكور تعاليت يا مشكور أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا جبار تعاليت يا معاذ أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا جمال تعاليت يا جلال أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا صابر تعاليت يا رازق أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا صادق تعاليت يا فالق أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا سميع تعاليت يا سريع أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا رفيع تعاليت يا بديع أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا فعال تعاليت يا متعال أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا قاضي تعاليت يا راضي أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا قاهر تعاليت يا طاهر أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا غالب تعاليت يا حاكم أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا دائم تعاليت يا قائم أجرنا من النار يا مجيب
سبحانك يا راسم تعاليت يا قاسم أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا غني تعاليت يا مغني أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا غفي تعاليت يا قبي أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا كافي تعاليت يا شافي أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا مقدم تعاليت يا مؤخر أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا أول تعاليت يا آخر أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا ظاهر تعاليت يا باطن أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا رجاء تعاليت يا مرتجى أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا ذا المن تعاليت يا ذا الطول أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا حي تعاليت يا قيوم أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا باخر تعاليت يا أحد أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا سيد تعاليت يا سمد أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا قدير تعاليت يا كبير أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا بالي تعاليت يا متعالي أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا غني تعاليت يا أعلى أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا بلي تعاليت يا مولا أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا ذارئ تعاليت يا بارئ أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا خافض تعاليت يا رافع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مبسط تعاليت يا جامع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا معز تعاليت يا مذل أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا خافض تعاليت يا خفيف أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا قادر تعاليت يا
مبتدئ أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا غني تعاليت يا خليل أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا حكيم تعاليت يا حكيم أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا معطي تعاليت يا مانع أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا ذاب تعاليت يا نافع أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا مجيب تعاليت يا حسيب أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا قادر تعاليت يا فاضل أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا لطيف تعاليت يا شريف أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا رب تعاليت يا هاد أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا ماجد تعاليت يا باخر أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا غفور تعاليت يا منتقم أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا باسط تعاليت يا مبصر أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا رؤوف تعاليت يا غفور أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا فرد تعاليت يا ورث أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا مقيت تعاليت يا مهيت أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا مكين تعاليت يا غاد أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا مبين تعاليت يا متين أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا بر تعاليت يا بدور أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا رشيد تعاليت يا مرشد أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا نور تعاليت يا منبه أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا نسيم تعاليت يا ناصر أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا صبور تعاليت يا صابر أجرنا من النار
النار يا مجيب سبحانك يا محصي تعاليت يا منشئ أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا سبحان تعاليت يا ديان أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا مغيث تعاليت يا غياث أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا فاطر تعاليت يا حاضر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ذا العز والجمال تباركت يا ذا الجبروت والجلال سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين والحمد لله رب العالمين وسبحان الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم